السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بكم بقناة صهيب بركات. ده بقية الفلوج بتاع البحر، اليوم الطويل بقى من شنطة سفر لحد تعب ومجهود، واول يوم ضاع علينا في النوم. فده الفيديو بقى يبقى فيديو كامل للفلوج، اجزاء حسب ما هيطلع، الله اعلم ايه اللي هيحصل فيه. تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس وتتفرجوا بقى على البحر وجماله شوية. تعال. السلام عليكم، اهلا بكم قناة صهيب بركات. وياسمين مراتي اهي، هو بتاع الحاجة والدتي مش عارفه صهيب مش عارفه حين اسكندرية. ايه صورة مبسوطين يا عائلة صهيب بركات؟ ايوه اجرب تكلمني. قولي يا ماما. ايوه امي مبسوطة ان هي رايحة اسكندرية. طيب هي فسحتها الوحيدة اصلا. عامل ايه؟ مين عنا الله يرد على اصلا عشان ما يرضى. تنسوش بقى تعملوا لنا اشتراك، صح؟ ايه بقى راجل؟ اسمعني الراجل اهو يا بنت جايبين ميه، انتوا مش عاملين اهلا بيكم بالفيديو بتاع المصايف. بصوا بقى ندى اهي، الراجل جاي يقول لي عديت 5 سنين بفكر ان انا بعمل ندى الراجل ندى ايه؟ ندى بص يا باشا معرفش اسوق انا. ايه ثلاثة، روحوا اعملوا اشتراك ولايك. بص الكلاكس، فين الكلاكس؟ خلي بالك. عدي كده، تعالي كده، عدي كده اهو. اقفي كده شويه، اقفي اقفي اقفي، دوسي فرامل. شوشو صور يا شوشو. شوشو اللي مجننانا اهو، رمت البالونه. يلا عندي واحدة ماما، واحدة ماما. يلا واحده بط. عادي. يلا مين عايز بالونة؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بكم بقناة صهيب بركات. ده بقية الفلوج بتاع البحر، اليوم الطويل بقى من شنطة سفر لحد تعب ومجهود، واول يوم ضاع علينا في النوم.
فده الفيديو بقى يبقى فيديو كامل للفلوج، اجزاء حسب ما هيطلع، الله اعلم ايه اللي هيحصل فيه. تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس وتتفرجوا بقى على البحر وجماله شويه. تعال ايه المده دي؟ ايه المده دي؟ هذا يلا قولوا لهم تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس في قناه صهيب بركات وندى. ايوه هتزعل ندى منكم، مش هتعمل لكم قلب، بس انا بعمل لكم قلب. ندى وحشه اهو عملت لكم قلب، طلعت حلوه اهو. روح استنى اشوف في حاجه في رجلي. استنى في حاجه على رصيدي. هتلاقي الاعشاب المرجانيه دخلت في رجلك عادي يعني. لا هياكلك قنديل البحر. ماشي هما هنا اهو، احنا هنا كده. السلام عليكم. ازيك يا امي؟ ازيك يا مرات عمي؟ لو ان شاء الله يعملوا لايك واشتراك تفعيل الجرس. يلا اعملوا لايك اشتراك تفعيل الجرس. ما قالش حاجه. ايوه خلاص. ازيك يا سهيل؟ ازيك يا صاحبي؟ عامل ايه؟ الحمد لله. صحتك؟ الحمد لله. جاي تعمل ايه؟ خير. قولوا لهم عاملين ايه وكويسين. ما تنسوش تدعموا ابن صهيب، تعملوا اشتراك وتفعيل الجرس. ازيك يا مرات عمي؟ مرات عمي تقولي لايك واشتراك وتفعيل الجرس ولا انا اللي هقول؟ ازيك يا سهيل عامل ايه؟ ايوه كل سنه وانت طيب. انت طيبه. وعقبال السنه الجايه كده تيجي شقه تمليك لوحدك كده. بعد كده بقى الناس بتوع اليوتيوب هنقول لهم ايه؟ لايك لايك اشتراك واعمل اشتراك تفعيل الجرس وفعل الجرس. بس كده. وعقبال كده زينا كده. خد يا فهد، خد راح فين؟ قول لهم يلا، ما تقربش بعيد كده شويه. ايوه قول لهم بقى يلا. ايه؟ يا واد قول. قول. هيعمل القناه يشتغل. ده الفيديو بتاع القناه، قول بقى هتعمل ايه؟ هتقول لهم ايه؟ تقول لهم حاجه؟ خلاص هو مش هقول لكم حاجه. معلش انا هقول لكم لايك واشتراك وتفعيل الجرس. يلا. قعدة البحر بالليل اهو، قاعدين احنا على البحر، العيلة كلها قاعدة على البحر. عاملين ايه؟ بس على البحر. فين في واحدة ناقصة؟ وليهم البحر. نام. ريناد نايم. تعالوا وليهم البحر. قاعد اتفرجوا على البحر. البحر بالليل. الكورنيش بتاع اسكندرية. انا وجوجو في اسكندرية. يا جوجو حبيبي بابا، حبيبي بابا مين؟ روح بابا مين؟ حبيبي بابا مين؟ روح بابا مين؟ يا جوجا يا جوجا حبيبي بابا، جوجا حبيبي مين؟ بص القطة بتاعتك. تنسوا اللايك واشتراك وتفعيل الجرس في فلوج الاسكندريه بالكامل بقى. بس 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 نعم بس بيزقني زعلانه. زعلانه ليه يا جوجو؟ جوجو زعلان عشان بتنام. خلاص هي هتنام خلاص سيبوها. شو لايك والاشتراك في القناة وقناة صهيب بركات.
الأوضة اللي فيها التلاجة، فيها سريرين، ده السرير بتاعي، ده السرير بتاع مراتي. الواحد من التعب معرفش يصور حاجات كتير، بس لسه المفروض هننزل نروح الملاهي ونروح المنتزه، نركب على المنتزه وجمال المنتزه، وهيبقى في بث مباشر كمان. تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ونصوا البركات واسمه نامت خلاص يا باشا. اوعى تنسى تعمل الجرس، تفعل الجرس، تعمل اشتراك تفعل الجرس. الواحد تعب جدا، تعبنا من المية الفرهاضة عشان نزلت أنا كتير في المية أول يوم، ومش عارف أنزل تاني بسبب إن أنا تعبان جدا وعيني وجعاني بسبب العملية اللي أنا عاملها. منزلتش المية تاني، هي يوم واحد بس اللي نزلت، ومعرفش بقى هنزل بكرة ولا لأ، أو آخر يوم بكرة. متنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس.